عرفت راسي غبرت عليكم بزاف صراحه، شحال هادي ما صورت شي فيديو ولا لحت اي حاجه. مي بون غنحاول هاد لا بيريود ما نمرش عليكم ونبقى نلوح دي فيديو شاك سيمين ان شاء الله. ديما كنقول هاد الجمله ما عرفتش امتى غادي نجمع راسي نوفي كلامي، مازال ما عرفتش. بون هاد لا فيديو غادي ندوي لكم على ليكسبيريونس ديالي في الخدمه ديال مرجان و لي زونتروتيان اللي دوزت واستفدت منهم، والمعلومات اللي عندي غادي نشاركها معكم ان شاء الله تستافدوا. واللي اول مره يشوفني ما تنساوش تابوناو في لاشين، تخليو دي لايك ودي كومونتير. بون نبداو. اول حاجه معكم الخدمه اللي دوزت في مرجان. دوزت صراحه اون بيريود ديال شهر، تعلمت فيها بزاف ديال الحوايج فريمون. المدرسه خدمه ومرجان مدرسه خدمه. بغيت نقول لكم زعما مرجان هي مؤسسه، يعني كتعلم بزاف ديال الحوايج، والخدمه بصفه عامه يعني كتعاونك على كتقوي الشخصيه ديالك، كتنمي الافكار ديالك، يعني كتاخذ بزاف ديال المعلومات بزاف. والمهم غادي نشارك معكم لي زانفورماسيون وكيفاش تدخلوا، كيفاش تدفعوا لي سي في ديالكم، كيفاش بزاف د الحوايج غادي نعاودهم لكم في هذا لا فيديو، وان شاء الله ما تجيكمش ممله وما تملوش مني. بون نبداو. اول حاجه هي كيفاش تحطوا السي في ديالكم. كتمشيو كتسولوا على الباب ديال البيرسونيل في اي بلاصه، مثلا كارفور، مارجن، اي بلاصه قاده جو بونس باقي وي. فكتمشيو تسولوا على البلاصه ديال لي بيرسونيل، هما حاطين لكم واحد الناس اللي كيشدوا عندكم السي في بيان سور خاصو يكون بريزونطي مزيان، يعني خادمين على السي في ديالكم تصويره زوينه، لي فورماسيون اللي دايرين بريزونطي مزيان. ادخلوا شي واحد اللي باغي يكري ان سي في، دخلوا لكانفا.com، راه فيه بزاف ديال لي موديل ديال لي سي في، تيليشارجيو وخدموا عليه، ما تخسروا والو، غادي يعاونكم بزاف. بون الا بغيتو ندير لكم شي فيديو يعني على كيفاش تكريو السي في ديالكم وكيفاش تقادوه على راسي، يعني مرحبا، وشجعوني، حاولوا تشجعوني وتعطوني الافكار ديالكم على لي فيديو اللي تبغوا تشوفوا في لاشين يوتيوب ديالي، ونشجعوا بعضياتنا. هادشي اللي كاين. بون مرجان كيف ما قلت لكم دفعت السي في ديالي، حطيتو ليهم في البلاصه اللي كيدخلوا منهم بيرسونيل، حطيتو عند الناس اللي تما. بيان سور السي في كيكون فيه النيميرو ديالك، الجيميل اكسيتيرا، المعلومات ديالك. عيطوا عليا، دوزت ابري اون سيمين جو بونس، وي حيت كان خاصهم بيرسونيل ديك الساعات في البدايه ديال الصيف. صافي مشيت عندهم، دوزت الكونكور، دوزت لونتروتيان مع الشيف دو ديبارتمون د كاس، حيت انا كنت دفعت على حساب لا كاسيير. بون دخلت، بيان سور كتسنى النوبه ديالك، يعني ما كتكونش انت بوحدك، انا دوزت مع 10 ديال الناس، شدوا ما بيننا جوج ديك الساعه. صافي دخلت، كتسولك على اي حاجه، اي فورماسيون كاينه في السي في. داكشي علاش ما تكذبوش، اللي كاين حطوه في السي في، يعني اي فورماسيون درتيها، اي دبلوم عندك حطوه، يعني هما ما كيتسوقوش النيفو سكولير ديالك، عندك نيفو باك، عندك باك بلس 1، باك بلس 2، المهم هما اللي غيستافدوا منك، يعني شي واحد اللي عنده مع لا كومونيكاسيون، شويه ديال لي لونغ، الحساب، الماتيماتيك، بحال هكا. المهم كاينين بزاف ديال لي ديبارتمون، بيان سور كاين التكستيل، كاين لاكاس، كاين بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا تخدموا فيهم، يعني ما كايناش غير لاكاس، لانيماسيون، بزاف ديال الحوايج. هذه بالنسبه للكارفور، وبالنسبه للمارجان يعني ما عندكش مشكل انك تخدم. المهم دفع السي في ديالك طونطي لا شونس. بون هو الخدمه في مارجان صعيبه شويه، المهم ندوز لكم ايطاب باغ ايطاب. كيسولوك علاش بغيتي هاد الخدمه، علاش شنو غادي تزيدنا حنايا الا خدمتي في هاد علاش ديتي هاد البوست، شنو غادي تزيدنا. بيان سور لا كاس ما كتبغيش بزاف ديال لافو هكا، مي بون حتى هما غادي يستافدوا منك، يعني الا مثلا غير سيرتي لا كاس ديالك، ما خصك لا ابل، ما خصك لا كود بار، ما خصك لا ما وقع لك حتى بروبليم مع لي كليون، راه بيان سور غيستافدوا منك، حيت غادي تهني لهم بالهم. بون كيسولوك شنو غادي يستافدوا منك، شنو علاش بغيتي هاد الخدمه، شنو بالك في مرجان. كتقول لهم بلي مرجان سي اون غران سورفاس تابع الهولدينغ ملكي، يعني شركه اللي غادي تعلم فيها بزاف، وانا باغي ندير الكارير ديالي ديال الخدمه، باغي نزيدها في السي في، يعني محتاج لي اكسبيريونس بحال هكا، تقنع الريكروتور بيك انه يخدمك انت وما يخدمش واحد اخر.
وكيعاودوا لك كيسولوك على سبام، يعني شنو خاصك يكون عندك انك باش تشد لاكيس. بيان سور السوريغ، لا كومونيكاسيون مع الناس تكون مزيانه، الضحك، السلام عليكم وعليكم السلام، هكا شنو تشد الجماعه مع لو كليون من غير الجماعه. يعني سبام شنو هو سبام؟ هذا كيكون في كيسولك عليه في كارفور، في اي غران سيرفاس، اي ماغازان خاصك يكون عندك هو داك لو سوريغ، السلام عليكم، الضحكه، بسلامه. وفي مرجان كتسول على لا كارت فيديليتي، كارت مرجان، يعني واش عندك ولا هذيك كارت مرجان كتستافد منها، كتزادك النقاط، سبون هادشي اللي كيتستافد منها. و دي فوا كاينين دي كليون الا ما سولتيش عليها يقولك علاش ما سولتينيش عليها. بون هادي واحد الحاجه صافي. الا عجبتيهم راه كيشدوك كتبدا ابخي لا بروسيدور ديالك، كتجيب لي بابي ديالك وداكشي اش قلت لكم ما تكتبوش في السي في، حيت كيطلبوا لكم اي اتيستاسيون او اي دبلوم كاين في السي في ديالك، كتجيبوا ليهم كتبدا لا بروسيدور ديالك صافي. انا ابخي 3 جور خدمت، بديت الخدمه، كيعطيوك التوني ديالك، كيعطيوك البادج. كديك الساعه كتحس براسك صافي راه خدمتي. صافي كتبدا ابخي 3 جور ديال فورماسيون. انا دوزت فيها 3 جور، كاين اللي كيدوز فيها 4 جور، كاين اللي كيدوز فيها سيمانه، على حسب العقل ديالك وانت شحال كتشد. انا ديك الساعه ابخي 2 جور قلت لهم صافي عطيوني لاكيس ديالي بغيت نحل. قالت لي لا نورمالمون كندوزو 3 جور، 3 جور هادي صافي. شكون كيتعلم في ديك 3 جور كيفاش الا جاك مثلا شي حد بيخلص بالشيك، الا بيخلص باغ كارت، الا بيخلص اسبيس، الحساب، كيفاش تلونسي لي برودوي، الا مثلا الرقم اللي تصوني عليه، الا مثلا خاص شي كود باغ، الا خاصك اي وقعتي في اي مشكل، الا خاصك الصرف، الا خاصك لي ساشي، الا خاصك اي حاجه، خاصك تعلم كيفاش كومون ريزودر لو بروبليم. يعني حيت هما لي شاف ديالك وداكشي ما كيكونوش معاك في كاع لي بروبليم، ما كيكونوش كاع معاك في كاع لي سيتوياسيون. يعني خاصك، هذه هي اللي كنقول لكم انا، هي الخدمه كتعلمكم كومون ريزودر لو بروبليم، يعني كيفاش كتعاملوا مع اي حاجه وقعت بين يديكم، كيفاش كتعاملوا معها، كيفاش كتكالميو لو كليون. حيت لو كليون راه الناس ماشي بحال الناس مختلفين، كاين ناس صعاب، كاين ناس قاصحين، الناس ما كيتفاهموش. يعني فريمون انا شفت في هاد لا بيريود اللي دوزت تما شفت بزاف ديال الناس وبزاف ديال النوعيه ديال الناس. كاين اللي ما كيتفاهمش صراحه، حسنا والكم، كاين اللي كيدوي معاك عادي يعني مرتاح يعني جونتي، كاين اللي لا. بون هذه واحد الحاجه كتعلمها في مرجان، وماشي كاع في مرجان، في كاع الخدامي كتعلم كيفاش مثلا خاص يكون عندك الخاطر باش تشد الخاطر لهذا وتشد الخاطر لهذا وتشد الخاطر لهذا، ودوي مزيان مع الشافه، ودوي مع لي شاف ديالك، ودوي مع لو كليون مزيان، ودوي مع الناس اللي خدامين معاك مزيان، تعامل مزيان. يعني خاص يكون عيبك بعيد، مثلا ما تدويش مع، كتعلم بعدا ما تدويش مع الناس اللي خدامين معاك على لي شاف ديالك، وتشد لسانك وشكون حبيبك شكون صديقك ما كتعرفش، فهمتي؟ يلا داخل يلا خدام يلا هادي تعرفش، فهمتي؟ يعني هذه واحد الحاجه. وثاني حاجه فاش كدوز ديك 3 جوغ ديال الفورماسيون كتخدم، كتشد لاكاس ديالك، يقدر يجي معك يجي هداك ستاجير كيدوز معك شويه ديال الوقت كتعلمو حتى نتا. صافي كتبدا لاكاس ديالك كدوز لي برودوي، هي باش طيبه الخدمه انك تقل. يعني مثلا الطحين، الزيت، الماء، خص يكون عندك لي كود، ولكن كاينين دي كود اللي ما غاديش يكونوا عندك بحال ديال الطحين وهكا، كيضطر انك تهزهم باش دوزهم في الاله. يعني ما كاينش ديك الاله ديال هكا باش دوز فاسيلمون. يعني مرجان هو ما تقدمش بزاف باش نكون واضحه معكم، خاصهم يديروا بزاف ديال الحوايج. يعني مثلا يخدموا داشاف كتار، مثلا الا خاصك غير لي ساشي كتوحل، الا خاصك الصرف كتوحل، الا خاصك الشاف يجي يسني لك على الشيك، حيت الشيك كيدوز غير في 1500 درهم، الا وفات 1500 درهم خاصك ضروري تجيب الشاف ديالك باش يسني لك، عاد دوزو كيتعطل عليك كل كليون كيتعصب. يعني كاين بزاف ديال الحوايج خاصهم يداروا. على الصالير كاين الا خدمتي 8 سوايع في النهار كتخدم 6 ايام في السيمانه، 48 ساعه في 48 ساعه في السيمانه، وي كيعطوك 2200 درهم، 2200 درهم في الشهر.
وكاينين لي بري من 3 شهور. اشنو دوك لي بري شنو فيهم؟ كيجي كيدوز عندك واحد، كيدوز عندك كيشوفك واش كدير الصبام. الا كنتي كديرو راه كيعطيك لا نوت ديال كامله. ما كنتيش كديرو وكنتي مثلا هكا ما كنتيش كديرو كرد لك البال انك ما ضحكتيش معاه ما دويجيش معاه مزيان، وهادي كيعطيكش لا نوت ديالك صافي. كيعطوك بريم، يعني داك البريم يقدر يجيك حتى 1000 درهم صافي في 3 شهور. ومثلا كاين اللي عندهم 36 ساعه، داك كيديروها الطلبه بزاف. انا خدمت في الصيف يعني درت 48 ساعه اللي خدمت، كيديروا 36 ساعه. كيعطوك 1800 درهم بحال كارفور. كارفور الخدمه ديالو واخا خدمت 140 ساعه كيخلصوك 1800 درهم، يعني صار عندهم نقص. وشنو الفرق بين لونطروتيان ديال كارفور وديال مرجان؟ انه كيسولوك واش عادي زعما دوز الشراب في لاكيس. سي بون، هادشي هو الفرق اللي بيناتهم. كينقطوا على لا غابيديتي، يعني انك مثلا كدوز البرودوي كدوزو دغيا ولا كتعطل كيفاش كتعامل معاه. ومثلا فاش كتقلب لي برودوي، مثلا كاين لي كليون اللي كيدوز وسط مثلا شي حاجه مسدوده، كيدوز مثلا البرودوي خاصك ضروري تقلب. وهذا واحد الامتحان كيديروا عليك. في مرجان كيدوزوا لك مثلا شي فو كليون كيدير مثلا حوايج وسط مثلا طرد الزبل حاشاكم، كدوز نتايا ما عايقش به. هذا كدير لك النقاط بزاف، ما كيحيدوا لك الفلوس، كيعطوكش بريم. مرجان عندهم ترونسبور ولكن ما كيكونش في كاع الاوقات صراحه، كيكون مع 11 مثلا ولا مع 9 فاش كنسدو مع 9 ولا مع جوجونس. وكاين واحد القضيه في مرجان يعني ديال التوقيت، انك كتكون عندك فايفيان. وبالنسبه لابوز كاينه 30 دقيقه بروي. علاش خرجت من مرجان؟ كان ديك الساعات جاتني كورونا، ما فاش كانت كورونا بروباجي بزاف، يعني كانت كتجي بزاف الناس. صافي ديك الساعات لا بيريود جاتني، دوزت التيست ديالي وهكا صافي لقيت فيها كوفيد. ابري دفعت لهم يعني كوم كوا راني فيها كوفيد وهكا. ما صافي ابري خرجت، ما نطولش عليكم. غادي هاد البارتي غادي ندير فيها مرجاني كارفور، اي ابري لا بارتي 2 غادي ندوي لكم على لي سونتر دابيل لي زونتروتيان ديالهم. داكوغ، باش طولت عليكم ونكون خفيفه على قلبكم، وتهلاو ليا فراسكم بزاف. نتلاقاو في البارتي 2. باي باي.